عاوزه اللوك ده، عاوزه البشره تبقى سوفت ماشي، عاوزه الايلاينر يبقى مظبوط كده بس مش عايزه حاجه تحت عينيا، او لو انت شايفه بقى ان هي هتجيب عليها اعمليها، والحواجب هير باي هير، وعايزه ابقى افتح درجه او درجتين عادي. تمام. لو الكونتور يبقى مش باين قوي، مش شرط. يخرب بيت كده مش بتهزر، ياللي قمرنا بسببك كشر. ازاي عدت كده خط احمر وشغلتنا بيك؟ اكملنا حلاوتك طبيعيه ومعدي النسب المئويه، لا والنبي بالراحه